بس بدك تحكينا أول شو شغلة المصاري. أي مصاري؟ شافوك الشباب لما أخذتهم من جماعة العرعور لحتى تضرب فيهم على الأمل بالمظاهرة يا كلب. هي كمان ثورتك. قصدك هالفورة؟ فورة هالكم ولد وهالكم أزعر؟ هالولاد اللي عم تحكي عنهم كبروا، صوتهم طلع. صوتك انت يا رامي. هات لشوف سمعنا شو عندك.